بس هالمرة إذا ما جيت رح تكون النتيجة بشعة كتير. لكن حاج السمسار، وإذا صار السعر واوا ربحنا خل. أنت ليش مصر تضلك محمل حالك ذنب موتة مها؟ أنت مو فارقة معك البيعة، بس فارقة معك إذا كانت بالحلال ولا بالحرام. وبكرة بتشوفي إنه مالك غيري. مسافة أمان، يوميا ستة إلى عشرة المساء على LBCI وال LDC.